الوزير الكهرباء ودوها مخصوص. معاليك شنو معنى المعالي؟ إذا عندك وقت أتمنى وأرجوك بعد إذنك تجاوب عن سؤالي. أطفالك لو من الحر يمك تلوب، وانت بعينهم أب المثالي. شعورك شنو من تقضي ساعات تهفي مثل ما هف الجهالي؟ القطع يشمل جنابك لو استثناء، طوارئ لو مشطل على الملالي. حضنتك شمس تموز لو لا، شمس الظهر مو مال التوالي. حايط بيتكم هم يشتعل نار، السقف يمطر جهنم لو يلالي. سامع معاليك بلوج تروح، هاي تخربك ويغلى الغوالي. شنو رأيك أعيش ببيتك أسبوع، وتجي بس يوم وتعيش ببدالي، حتى تشوف شعبك عايش شلون؟ أنا الشعب الولا واحد وفالي، وأنا الشعب الولا واحد بقالي، وأنا الشعب الولا واحد بحالي. القهر والضيم والحر والمعاناة، هذا بعيونكم مشهد خيالي. سواد أيامنا ما ينسجم لا مع أصحاب المزاج البرتقالي. مو بس انت، هم القبلك وياك، وقبل قبل القبل قبل على بالي. الشعب يغلي ترى وما حد رحم بيه، رسالة وكون توصل من خلالي. بس قلولنا فلوس الوطن وين، بس قلولنا فلوس النفط وين، بس قلولنا فلوس الشعب وين؟ منو اللي بيغيره ويجاوب سؤالي؟ شايب شافني وقال اسكت شبيك، وقنعني الشايب ببيت ارتجالي. سؤالك ما له قيمة قال لي يا فلان، من تسأل بواحد لا أبالي.